الحين يا ابو خالد، اسلم. ما احد يلام في مدح ديرته او مسقط راسه. نعم، إيه. كل يشوفها انها هي زين الديار. إيه، هي زين الديار لو ما فيها الا بيتين. بيتين. او ثلاثتين. بيتين وانخلط. أو واحد من هناك والثاني منه، بس هذا. إيه. مثلا انا ثرمده عندي انها ازين الديار. عندك انت ولا تعادل حتى باريس داري. وانت روضة الدير عندك. اي نعم، حب الوطن هذا من قوة ايماننا ولله الحمد. اي والله. نعم. هذا طال عمرك الضويحي. اي. من مرات. اي، بن ضويحي محمد عبد العزيز. عبد العزيز. عبد العزيز بن عبد الله. اي نعم، عبد العزيز بن عبد الله هذا صاحب الكتب المؤلف. اي، ابو عبد الله من محافظة مرات. اي نعم. يقول طبعا مرات عنده انها نعم. ايه، شوف ما قدام الا هي. ايه، تلقى راعي ديرة ثانية يرى انها هي زين. اي نعم. راعي شقرة يقول لا شقرة زين. أي. وراعي مرات يقول لا مرات. ودك تجمع بن مدلج ذا ويا بن ضويحي، تخليهم هذا يرد في شقرة وذا يرد في هذا هو. اسلم. فقال قصيدة في مرات. نعم. يقول سلام يا دار الحسن وارض الجمال، سلام يا دار وفت لعيالها، عروس كل الوشم كامل الخصال، ديرة مرات الله يطيب فالها. نعم، حربية ذي. ديرة مرات قدرها فوق الخيال، أبوي عن جدي قديما قالها، انشد عن الضلع الحمر شيخ الجبال، اكميت كانك جاهل من زالها. عدل. ذاك الجبل قدره عظيم ولا يزال، علامة تبقى بمر أجيالها. علامة تبقى بمر أجيالها. نعم. جنوبها الخبرة قراح المزلال، يزين مشربها وكثر أفضالها، فيها المزلف وثلها ذيك الطوال، كم شاعر بحداه قد غنى لها. نعم. يوم البرايا همها جمع الريال، مرات معروفها ببذل أموالها. عدل. من طيب أهلها بالكرم يضرب مثال، من ماضي الأزمان هذا حالها. الله. مشهور بالعلم والراية العدال، سجل لها التاريخ صدق أفعالها. عدل. نعم بها نعم بها في كل حال، الله يجملها ويحمي جالها. في ظل حكام الحزم نعم الرجال، أبو فهد صدر قرار شالها، سلمان بن عبد العزيز أعطى الجزال الله يديمه، راعيا لجيالها. الحاكم اللي سيرته عنها يقال، نهج الصحابة يقتدي بأقوالها، يلا عسى عمره به سنين طوال، سلمان سلمان الحزم خيالها. عبد العزيز بن عبد الله الضويحي.